السلام عليكم الشباب. الفيديو ديال اليوم ان شاء الله تعالى هو Photoshop agent. في عوض نبقاو ندخلو Photoshop نديرو modification على الصور ولا شي حوايج، donc هذا ال workflow ديال الناس اللي كيخدموا بال Photoshop، donc كيسهل المأمورية. الناس ديال e-commerce، الناس ديال ال marketing يحتاجوا. بحال دابا عندك واحد ال produit كما غنديرو دابا اليوم، عندنا واحد ال produit ديال تيشورت بغيت تلبسو مثلا واحد المراه بلا ما ندخل ال Photoshop، donc هذا ال workflow كيخدم. كاين بزاف ديال الامثله من غير الناس ديال e-commerce، الناس ديال ال marketing، اي حاجه بغيت ندير لها تعديل هذا ال workflow صالح لك. قبل ما نبداو نشوفوا هذا l'exemple هذا، عندنا هنا ال community، كاينه community free وكاينه community اللي plus مدفوعه. donc باش نوريكم الفرق بيناتها، donc ال community اللي free غيكونوا فيها فيديوهات و les workflows اللي غيكونوا تعليميه، donc صالحه الناس اللي باغيين يشوفوا ال domaine غير من الفوق، ما بغاوش يتعمقوا، ما بغاوش يديروا business فيه. donc بالنسبه لل plus صالحه الناس اللي باغيين يتعمقوا في هاد ال AI automation، ال AI agent، يعني ال n8n، اللي باغيين يتعمقوا، باغيين يديروا business فيه، لان هو الشيء اللي جاي من هنا لقدام، هو اللي كاين دابا، اغلب الشركات غيحتاجوا هذا الشيء هذا. donc الفرق ما بينه وبين ال free، ديال ال plus غيكون فيها لايفات كل اسبوع، يا اما كندير دايرين شي درس على n8n معمق، او لا شي workflow معقد نحاولوا نشرحوه للناس اللي معنا في ال community plus. زائد غيكونوا les workflow ديال الخدمه، يعني يمكن الناس ديال ال community يستعملوها لنفسهم او لا يقدروا يبيعوها. يعني كل اسبوع يكونوا les workflow كيتحطوا، يعني شي حاجه les workflow اللي نيت ديال الخدمه، من غير ديال les free كيكون غير workflow تعليميه. زائد كيكونوا تسجيل الجلسات، يعني الا ما حضرتش شي جلسه غيكون التسجيل ديالها كما كتشوفوا. زائد الاستضافه الذاتيه، يعني ما يبقاش بنادم يخلص ال n8n كل شهر، يعني يدير واحد الاستضافه، نوريو الناس كيفاش يدير واحد الاستضافه hosting، self hosting. okay، نبداو l'exemple. donc execute ال workflow. نحاولوا دابا نصيفطوا ال message، نصيفطوا ليه دابا التصويره ديال ال woman، voilà كما كتشوفوا. okay، هو دابا صيفطنا ليه التصويره، ها هو كيدير دابا upload ال file، ابلوديه لينا في، donc راه ابلود. دابا قال لي اعطيني السميه ديال هذا، نقول ليه مثلا woman، سميها ليا woman. Okay، donc يعاود يدير لنا change name ديال هاد التصويره هادي، سميني انا woman. Okay، ها هو سماها. donc دابا نحاول نعطيه دابا التصويره ديال التيشيرت، ها هو عطيتها ليه كما كتشوفوا، حتى هو غيدير لها download Google Drive، يعاود يقول لنا عاوتاني يعطينا الاسم ديال هاد التصويره. okay، نعطيوه مثلا نقول له t-shirt، t-shirt، voilà. غيعاود يسميها. دابا غنقولوا ليه دابا هاد التيشيرت بغيناه تلبسو السيده، put the t-shirt from your file t-shirt onto the person in your file the woman. okay، combine، نزيدو ليه combine، voilà كما كتشوفوا. donc هو دابا صيفط لينا التصويره، نتشيكيو ونشوفو. voilà كما شفتو ها هو لبس لينا السيده التيشيرت كما شفتو. كان هذا هو l'exemple ديال هذا ال workflow هذا. الفيديو ديالو غيكون محطوط ان شاء الله في يوتيوب وفي ال community. التحقوا بينا، واي تساؤل خليو commentaire ان شاء الله تعالى. السلام عليكم.